قبل أن نبدأ، صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والآن دعونا نستمتع معا بحكم وأقوال جلال الدين الرومي. لا تبحث خارج نفسك، فالكنز الذي تبحث عنه مدفون في داخلك. العالم كله ليس إلا مرآة تعكس حقيقتك. عندما تصف روحك ستجد العالم كله جميلا. كن كالماء، مرنا ولكن لا يمكن كسره. حينما تواجه الصخور اصنع طريقك بهدوء. الحب هو النور الذي يبدد ظلام القلوب، هو النار التي تحرق كل ما ليس حقيقيا لتبقي جوهر الروح نقيا. لا تبحث عن الحقيقة في العالم الخارجي، فهي تنبض في أعماقك منذ الأزل، تنتظر فقط أن تنصت إليها. الصمت ليس غيابا للكلام، بل حضوره في شكل أعمق. في كل سقوط يكمن سر النهوض، في كل ألم تنبت بذور القوة. الروح لا تعرف القيود، إنها تنطلق حرة في فضاء الأبدية، تبحث عن مصدرها الحقيقي. كل ما تراه عيناك هو انعكاس لما تحمله في قلبك. العشق ليس شعورا، بل هو ارتقاء، هو أن تصبح نورا يضيء ظلام الكون. لا شيء ثابت في هذا العالم، كل شيء يتحرك، يتحول ويتغير. فكن كالنهر دائم التدفق، لا تخشى التغيير. النفس البشرية مثل مرآة، إذا غطاها الغبار لن ترى جمالها الحقيقي. امسح عنها الغبار كل يوم بالتأمل. من لا يعشق لن يفهم الحياة، ومن لا يتألم لن يتعلم سر الوجود. العالم ليس مكانا تسكنه، بل تجربة تعيشها. إذا كنت تحب حكمة جلال الدين الرومي وتريد المزيد من الإلهام، اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل جديد. عندما تصمت روحك تنفتح أبواب الحكمة وتتكشف الأسرار. لا تقاتل الظلام، فقط أشعل النور. كل خيبة تحمل في طياتها بركة مخفية. الطريق إلى الحب يمر من خلال تقبلك لذاتك بكل ما فيها. لا تطارد السعادة، فهي تأتيك عندما تكون مستعدا لها. الزمن لا يقاس بالساعات، بل باللحظات التي تجعل روحك تتألق. كل لقاء يحدث لسبب، وكل وداع يفتح بابا جديدا. الحب ليس أن تمتلك الآخر، بل أن تحرره ليكون كما هو. الحياة ليست إلا انعكاسا لما تحمله في داخلك. فإذا أردت تغيير العالم من حولك، ابدأ بتغيير ذاتك. السكينة لا تمنح، بل تكتسب عندما يتصالح الإنسان مع كل ما حوله ومع أعماقه. لا تنتظر أن تشرق الشمس من الخارج، فالنور الأعظم ينبع من داخلك. عندما تتخلى عن كل ما يثقل روحك، ستصبح خفيفا كنسمة، قادرا على التحليق إلى عوالم أسمى. الجمال ليس في العين التي ترى، بل في القلب الذي يشعر ويتأمل. كل تجربة تمر بها، حتى وإن بدت مؤلمة، هي خطوة على طريق الكمال الروحي. العشق ليس تعلقا، بل تحررا من كل قيد يربط الروح بالأرض. الأرواح التي تبحث عن النور تلتقي دائما، مهما بدت المسافات شاسعة. لا يوجد في العالم شيء يدعى صدفة، فكل ما يحدث له حكمة خفية لا تدركها إلا الأرواح الواعية. المعرفة الحقيقية لا تكتسب بالكتب، بل بالتجارب التي تشعل القلب بالحكمة. الفراغ الذي تشعر به في قلبك هو نداء الروح للعودة إلى أصلها. لا ترهق نفسك بمحاولة تغيير الآخرين، فقط كن النور الذي يلهمهم التغيير. كل كلمة تنطق بها هي بذرة تزرع في أرض الآخرين، فاختر كلماتك بحكمة. من يهرب من الألم يهرب من أعمق دروس الحياة. الحرية الحقيقية ليست في الانفصال عن القيود الخارجية، بل في التحرر من قيود النفس. الطريق إلى الحقيقة ليس مستقيما، بل مليئا بالمنحنيات التي تثقل روحك. كل لحظة تحمل في طياتها فرصة للنمو، إذا كنت حاضرا بما يكفي لتراها. لا تلهث وراء الأشياء الزائلة، فالحب والسلام الداخلي هما الكنز الحقيقي. عندما تغلق الأبواب أمامك، لا تقف في الظلام، بل ابحث عن نافذة النور. كل ما يحدث في حياتك هو رسالة من الكون. استمع جيدا لما يحاول أن يخبرك به. السكينة لا تأتي عندما يتوقف العالم عن الضجيج، بل عندما يتوقف ضجيج أفكارك. الحب ليس مجرد شعور يربطك بالآخرين، بل هو القوة التي توحدك مع الكون بأسره. لا تنتظر أن تفهم كل شيء، فبعض الأمور لا يدركها العقل، بل تحسها الروح. السفر الحقيقي ليس في المسافات، بل في الرحلة إلى أعماق ذاتك. كل فقدان هو بداية للامتلاء بشيء أعظم، وكل نهاية هي ولادة لرحلة جديدة. الروح العاشقة ترى الجمال حتى في أحلك اللحظات، وتخلق النور حتى من قلب الظلام. لا تحزن على ما فات، فهو كان ضروريا ليصقل جوهرك ويعيدك لما هو قادم. التوازن لا يعني أن كل شيء مثالي، بل أن تكون في سلام وسط كل شيء. حين تتعلم أن تحب نفسك كما هي، ستكتشف أنك لم تكن بحاجة لأي شيء آخر. الحياة أشبه برقصة، بعض الخطوات تبدو عشوائية، لكنها تؤدي دائما إلى إيقاع متناغم. التغيير الحقيقي لا يبدأ بإصلاح ما في الخارج،
بل بإعادة بناء ما في الداخل. العشق هو أن تفنى في الحب دون خوف، أن تحترق بنور الحقيقة حتى تصبح جزءا منها. الطريق المظلم هو الذي يختبر قوتك، فلا تخف من السير فيه، فهو يقودك دائما إلى النور. الألم يكشف للروح عمقها مثلما يكشف المطر عن عطر الأرض. كلما اقتربت من الحقيقة زادت بساطتك، وكلما زادت بساطتك اقتربت من الحكمة. لا تبحث عن السعادة في الخارج، فهي مزروعة في قلبك منذ الأزل، تنتظر أن تجدها كل شيء يحدث في وقته المناسب. فلا تستعجل الثمار قبل أن تنضج. حين تسير في طريق الحب لن تضيع أبدا، فهو الطريق الذي يقودك دائما إلى ذاتك. حين تصمت الأصوات من حولك استمع لصوت داخلك، فهو يحمل الإجابات التي تبحث عنها. الأرواح التي تعرف النور لا تخشى العتمة، فهي ترى الجمال حتى في الظلام. لا شيء في هذا العالم يستحق أن تفقد سلامك من أجله، لأن السلام هو أثمن ما تملكه. كل نظرة إلى الداخل تفتح لك أبواب عوالم لم تكن تعلم بوجودها. العشق هو الانصهار في اللانهائي، أن تكون كل شيء وأن لا تكون شيئا في الوقت ذاته. العالم الخارجي مجرد مرآة تعكس ما تحمله في داخلك، فكن نورا ليصبح كل ما حولك مضيئا. الفرح لا يأتي من الأشياء، بل من الشعور العميق بالامتنان لكل لحظة تعيشها. لا تحاول أن تقاوم الحياة، بل انسجم معها كما ينساب الماء في مجراه. كل روح تحمل بداخلها حكمة أزلية، لا تحتاج إلا إلى الصمت لتتجلى. الرحلة إلى الحقيقة لا تحتاج إلى خطوات، بل إلى إزالة الحواجز التي بنيتها بنفسك. السعادة ليست هدفا، بل هي الطريقة التي تسير بها في رحلتك. في لحظة السكون يكمن الكون بأسره. الحب الحقيقي لا يطلب شيئا ولا يتوقع شيئا، بل يعطي ويعطي فقط. كل يوم يحمل فرصة جديدة لتبدأ من جديد، فلا تحمل الأمس إلى الغد. الحرية الحقيقية هي أن تكون في سلام مع نفسك بغض النظر عن الظروف. كل لحظة تمر هي فرصة لتتعلم شيئا جديدا عن نفسك وعن الحياة. الحياة ليست ما تراه بعينيك، بل ما تشعر به في قلبك. لا تخف من الفشل، فهو جزء من الطريق إلى النجاح. حين تعيش بحب ستجد أن الكون بأسره يعيش معك. لا تسكن الماضي ولا تحلم بالمستقبل، ركز على اللحظة الحاضرة. الحب يحيي القلوب كما يحيي المطر الأرض الجافة. جلال الدين الرومي: الصمت هو لغة العظماء. أفلاطون: أعرف نفسك لتعرف العالم. سقراط: ما تبحث عنه يبحث عنك. جلال الدين الرومي: الروح لا تموت أبدا، بل تتجدد في كل لحظة. جلال الدين الرومي: من لا يملك الشجاعة لتغيير نفسه لن يغير العالم. كونفوشيوس: الحياة هي مرآة تعكس ما بداخلك. جلال الدين الرومي: الحكمة تبدأ عندما ندرك أننا لا نعلم شيئا. سقراط: الجمال ينبع من أعماق الروح. جلال الدين الرومي: كل شيء في الكون مترابط، فلا تستهين بأي شيء. جلال الدين الرومي: الحب هو النور الذي يقودنا إلى الحقيقة. جلال الدين الرومي: كن بسيطا، فالبساطة هي أعلى درجات الحكمة. ليو تولستوي: لا تنتظر من الآخرين أن ينقذوك، أنقذ نفسك بنفسك. بوذا: الصبر مفتاح كل الأبواب المغلقة. جلال الدين الرومي: الألم هو المعلم الذي لا ينسى. أرسطو: الأمل هو الشعلة التي لا تنطفئ. جلال الدين الرومي: كن مثل شجرة تنحني للعاصفة لكنها لا تنكسر. جلال الدين الرومي: المعرفة بلا حكمة مثل السيف بلا مقبض. أرسطو: الحب الحقيقي هو أن تحب بلا شروط. جلال الدين الرومي: لا تبحث عن الكمال، فالجمال يكمن في النقص. كل لحظة تعيشها تحمل درسا جديدا للحياة. الأشياء العظيمة تبدأ بخطوات صغيرة. الحب هو الجسر الذي يصل بين الأرواح. من عرف قدر نفسه عاش سعيدا. الصمت في بعض الأحيان أبلغ من الكلمات. من يصغي بحب يفهم أكثر مما يقال. النور لا يأتي إلا بعد الظلام. الصدق مفتاح كل قلب مغلق. الأحلام هي بداية الطريق نحو الحقيقة. لا تخف من السقوط، فهو بداية النهوض. الحرية الحقيقية هي حرية العقل. كل جرح يعلمك درسا جديدا. الحكمة هي أن تفهم قبل أن تحكم. الصبر ينبت الأمل في أصعب الظروف. الجمال الحقيقي لا يرى بالعين، بل يشعر بالقلب. لا تتجاهل صوت قلبك، فهو دليل الطريق. القوة ليست في الجسد، بل في الإرادة. البحر الهادئ لا يصنع بحارا ماهرا. السعادة تبدأ من القناعة بما تملك. الطريق إلى النور لا يبدأ بالخارج، بل ينبع من الداخل، من أعماق روحك التي تعرف الحقيقة دائما. لا تدع مخاوفك تقيدك، فالأجنحة التي تحلم بها تنتظرك لتتحرر وتحلق إلى عوالم جديدة. الجمال لا يرى في الأشياء،
بل يحس في اللحظات التي تشعر روحك بالسلام. كل فكرة تزرعها في عقلك تنمو، لذا ازرع الأفكار التي تحمل الأمل والنور. الحياة ليست سباقا إلى خط النهاية، بل هي رقصة تتعلم فيها كيف تستمتع بكل خطوة. الألم ليس عدوا، بل معلما يفتح عينيك على معان أعمق للوجود. السكون هو لغة الأرواح، وعندما تصمت تسمع صوت الحقيقة. لا تبحث عن الحب في الآخرين، بل اكتشفه في ذاتك أولا، فستراه يتجلى في كل مكان. الوقت لا يغير الأشياء، بل يغيرنا نحن، فكن مستعدا لتكون أفضل نسخة من نفسك. حين تقبل كل ما يأتيك، الخير والشر على حد سواء، تجد أن كل شيء كان لخدمتك. الشجاعة الحقيقية هي أن تكون صادقا مع نفسك، حتى لو خلك العالم كله. العشق هو أن تنسى حدودك وتصبح جزءا من كل شيء، أن تذوب في الكون بلا خوف. لا تندم على أي شيء مررت به، فكل لحظة كانت ضرورية لتصل إلى ما أنت عليه الآن. حين يتلاشى القلق، تبدأ الرؤية الحقيقية، وتدرك أن كل شيء كان في مكانه رؤية الصحيح. لا تبحث عن المعنى في الكلمات، بل ابحث عنه في الصمت الذي يحيط بها. كل ما تحتاجه لتكون سعيدا هو أن تعيش اللحظة كما هي، دون تمني شيء إضافي. العطاء هو أعظم أشكال الحب، وكلما أعطيت كلما شعرت بامتلاء داخلي أعمق. الحكمة لا تأتي بالعمر، بل بالقدرة على التعلم من كل ما يمر بك. حين تسامح نفسك، تفتح أبواب الرحمة لتملأ حياتك بالسلام والطمأنينة. الحياة ليست سوى رحلة إلى الداخل، حيث تكمن الحقيقة التي تهرب منها أحيانا دون وعي. حين تتوقف عن الركض وراء الأشياء، ستجد أن كل ما تبحث عنه كان ينتظرك دائما في مكانك. السكينة ليست هدفا بعيدا، بل هي حالة ذهنية تستطيع الوصول إليها الآن إذا أردت. كل روح تحمل في داخلها لحنا خاصا بها، وعندما تعثر على هذا اللحن تبدأ الحياة في الانسجام. لا شيء يضيء الظلام سوى شجاعة القلب الذي يختار النور رغم كل شيء. كل سقوط هو فرصة للنهوض، وكل عثرة هي خطوة نحو القمة. حين تفتح عينيك بحب، ستدرك أن الكون بأسره هو انعكاس لهذا الحب. السؤال الأهم ليس ماذا أملك، بل ماذا أفعل بما أملك. الحقيقة لا تقال بل تعاش، وكل من يبحث عنها سيجدها متجسدة في تفاصيل الحياة. كل كلمة تنطق بها هي انعكاس لما تحمل في قلبك، فاجعل كلماتك طيبة ومليئة بالسلام. الحب لا يطلب بل يكتشف، وهو دائما أقرب مما تظن. لا تنتظر اللحظة المناسبة، فكل لحظة تحمل في طياتها إمكانية أن تكون البداية. الفراغ الذي تخشاه ليس عدوا، بل هو مكان يحمل إمكانيات لا نهائية لتملأه بالنور. لا تقاتل الظلام، بل أضئ شمعة، وستجد أن النور يكفي ليزيل كل خوف. حين تفهم أن الألم هو المعلم الأعظم، ستبدأ في احتضانه بدلا من الهروب منه. كل نهاية تحمل في داخلها بذرة البداية، وكل فراق يحمل وعدا بلقاء جديد. الروح لا تعرف الحدود، إنها أبدية، لذا عش بحرية كما خلقت لتكون. البحث عن السعادة في الخارج هو وهم، فهي تنبع فقط من الداخل، من قلبك الهادئ. عندما تسير في طريقك الخاص دون تقليد الآخرين، ستكتشف أن العالم كله يدعمك. الصمت أعمق لغة يمكن أن تتحدث بها الروح، ففيه يكمن كل ما تعجز الكلمات عن وصفه. لا تدع الماضي يعرقل حاضرك، فهو مجرد درس تعلمته، وليس سجنا تبقى فيه. الحكمة ليست في كثرة المعرفة، بل في القدرة على تطبيق القليل منها في الوقت المناسب. العشق هو أن ترى الكون كله في لحظة، وأن تشعر أن اللحظة الواحدة تحتوي على الكون بأسره. حين تحب شيئا بصدق، ينعكس حبك عليه، ويصبح أكثر جمالا في عينك. كل جرح هو باب مفتوح إلى فهم أعمق للحياة، فلا تخف من الدخول فيه. لا تستهن باللحظات الصغيرة، فهي التي تصنع الصورة الكبرى لحياتك. الحياة ليست فيما تمتلكه، بل فيما تشعر به تجاه كل ما يحيط بك. كل فكرة تخرج من عقلك هي بذرة، فازرع ما تريد أن تجنيه في المستقبل. الوقت الذي تقضيه مع ذاتك هو أثمن وقت، فهو يعيدك إلى جوهر حقيقتك. الحرية الحقيقية ليست في كسر القيود الخارجية، بل في التحرر من القيود التي وضعتها في داخلك. الحب لا يموت، بل يتحول وينتقل من شكل إلى آخر، لأنه الطاقة الأبدية التي تحرك الكون. حين تدرك أنك جزء من الكل، لن تشعر يوما بالوحدة، لأنك متصل بكل شيء. كل لحظة هي فرصة لتبدأ من جديد، فالكون لا يتوقف عن تقديم البدايات. الطريق إلى السعادة ليس معقدا، بل يبدأ بقرار أن ترى الجمال في كل شيء. الخوف هو الظل الذي تصنعه أفكارك، وعندما تضيء النور داخلك يختفي. العالم الخارجي مجرد مرآة تعكس بوضوح ما تحمله في قلبك وروحك. حين تتعلم كيف تستمع، ستجد أن كل شيء في الحياة يهمس لك بالحكمة. الروح لا تهلك،
بل تتجدد وتعود إلى النور الذي خرجت منه يوما. كل خطوة تخطوها نحو الداخل تقربك من ذاتك الحقيقية، حيث لا خوف ولا وهم، بل سلام مطلق. العشق هو حالة من الذوبان في اللانهاية، أن ترى نفسك في كل شيء وترى كل شيء فيك. الحياة ليست معركة تخاض، بل هي نهر يتدفق، وكلما انسجمت معه كلما زاد صفاؤه. السعادة ليست هبة تنتظرها، بل هي حالة تخلقها بنفسك من أبسط الأشياء. كل لحظة تحمل بداخلها دعوة لتكون حاضرا، لأن الحاضر هو النقطة التي يلتقي فيها الزمن بالأبدية. الألم ليس عدوك، بل هو رسالة تحمل معاني أعمق، تدعوك لفهم ما غفلت عنه. لا تسأل أين الطريق، فالطريق دائما في قلبك، وما عليك سوى السير بثقة. حين ترى الجمال في البساطة، تدرك أن التعقيد ليس سوى وهم صنعته عقولنا. الرحلة ليست في الوصول إلى مكان ما، بل في التحول الذي يحدث لك أثناء المسير. الأمان الحقيقي لا يأتي من الخارج، بل ينبع من الثقة في قوة روحك التي لا تنكسر. الحب هو الضوء الذي يبدد كل ظلام، وهو الطاقة التي تجعل الحياة تنبض بالمعنى. كل شيء حولك يحمل حكمة خفية، حتى الرياح التي تمر والنجوم التي تلمع في السماء. لا تدع الخوف يمنعك من التجربة، فكل تجربة هي فرصة للنمو والتعلم. الكون بأسره هو مرآة لذاتك، وكلما صفت روحك كلما رأيت فيه جمالا أكبر. البحث عن الكمال ليس إلا عبثا، فالجمال الحقيقي يكمن في النقص الذي يجعلنا بشريين. حين تسامح لا تحرر الآخر فقط، بل تحرر نفسك من حمل ثقيل لا ضرورة له. العالم ليس مكانا جامدا، بل هو انعكاس لما تحمله من نوايا وأفكار. كل ما تحتاجه هو بداخلك، وما تبحث عنه في الخارج ليس سوى انعكاس له. الحقيقة ليست في الكلمات، بل في الصمت الذي يسبقها، حيث تكمن كل الإجابات. لا تتعلق بالأشياء التي تزول، فكل شيء في هذا العالم مؤقت، وما يبقى هو ما ينمو في داخلك. الحب ليس فعلا تقوم به، بل هو حالة من الوجود، أن تكون أنت الحب ذاته. حين تفقد نفسك في جمال اللحظة، تجد أنك قد وجدت كل ما كنت تبحث عنه. السكينة لا تشترى، بل تصنع بقبولك لما هو عليه دون قتال أو مقاومة. الروح تعرف الطريق دائما، حتى لو أضللت نفسك بأفكارك. استمع إلى همسها، كل سقوط هو دعوة للنهوض، وكل عتمة تحمل في داخلها وعدا بالنور. لا تخف من الوحدة، ففيها تجد نفسك، وفيها تبدأ الرحلة الحقيقية نحو النور. حين تعانق التغيير، تدرك أن الحياة ليست سوى سلسلة من التحولات الضرورية للنمو. البحث عن الحقيقة ليس طريقا مستقيما، بل هو متاهة تقودك دائما إلى نفسك. كل شيء في هذا الكون مترابط، وما تعطيه يعود إليك بطرق لا تتوقعها. لا تكن أسير الماضي، فهو لا يملك سلطة عليك إلا إذا منحتها له. الهدوء هو البوابة التي تمر منها إلى عمق الحكمة، فلا تخشى أن تسكن في الصمت. كل حلم تحمله في قلبك هو وعد، وإذا آمنت به بصدق سيجد طريقه إلى الواقع. الحب هو جسر بينك وبين العالم، عبوره يعني أن ترى العالم بعين الروح. الحياة ليست إلا انعكاسا لروحك، وكلما صفت روحك انعكس ذلك في جمال تجربتك. لا تدع الضجيج يشتت قلبك، ففي أعماق الصمت تجد الأجوبة التي تبحث عنها. الشجاعة ليست في مواجهة العالم، بل في مواجهة مخاوفك الداخلية، حيث يبدأ التحرر. الحرية الحقيقية ليست في فعل ما تريد، بل في أن تتحرر من الحاجة إلى أي شيء. كل لحظة تحمل في داخلها بذرة المعجزة، فقط امنحها الفرصة لتنمو. كلما ابتعدت عن التمسك بالماديات، اقتربت أكثر من جوهر وجودك الحقيقي. الزمن لا يمضي، بل نحن الذين نمضي فيه، وما يبقى هو أثرنا في الروح. لا تسعى للسيطرة على الأحداث، بل تعلم أن ترقص مع تقلبات الحياة بانسياب. الصبر ليس مجرد انتظار، بل هو القوة الكامنة في تقبل ما لا يمكنك تغييره الآن. كل لقاء هو درس، وكل فراق هو حكمة، والحياة بينهما هي التجربة العظمى. لا تستهن بقدرة اللحظات الصغيرة على تغيير مسار حياتك بالكامل. الكون لا يخطئ أبدا، فهو دائما في حالة تناغم تام، حتى في أعظم فوضاه. حين تنظر إلى العالم بعين الروح، ترى فيه جمالا لا تستطيع العين المجردة إدراكه. الفراغ ليس عدوك، بل هو حيز تنتظرك فيه الإمكانيات التي لم تكتشفها بعد. كل قلب يحمل في داخله شعلة، وكلما زادت ظلمتك زاد لمعان تلك الشعلة. الحقيقة لا تقال بالكلمات، بل تعاش بالأفعال، وتفهم بالقلوب. العمق ليس فيما تقوله، بل فيما تشعر به عندما تصمت. حين تقبل الحياة كما هي، تكشف لك عن وجهها الحقيقي المليء بالنعيم. المعجزات تحدث في كل لحظة،
لكنها تحتاج إلى قلب مؤمن ليراها. لا تخشى أن تفقد، ففي فقدانك تجد نفسك، وفي ضياعك تبدأ الرحلة إلى النور. الإنسان ليس مجرد جسد وعقل، بل هو أغنية أبدية تعزفها الروح. كل شيء تراه بعينك هو انعكاس لما تحمله في قلبك، فتأمل جيدا ما يظهر أمامك. الضعف ليس نهاية، بل بداية القوة التي تنبثق من أعماق روحك. السكون ليس غياب الحركة، بل هو الحضور الكامل في اللحظة بكل وعيك. الحياة ليست سباقا إلى وجهة، بل هي رقص مستمر مع الزمن والروح. لا تبحث عن النور خارجك، فهو يسكن أعماق روحك منذ الأزل. الفرح الحقيقي لا يأتي من امتلاك الأشياء، بل من رؤية جمال اللحظة كما هي. حين تتوقف عن المقاومة، تبدأ في الانسجام مع التيار الطبيعي للحياة. كل جرح تتركه الأيام هو نافذة تفتحها الروح لتتأمل ذاتها بعمق. التواضع هو الجسر الذي يربط بينك وبين العالم دون أن تفقد نفسك. الأمل ليس انتظار الغد، بل الإيمان بأن كل لحظة تحمل فرصة جديدة للنمو. الصمت بين الكلمات هو الذي يمنحها معناها الحقيقي، تماما كما يمنح الفراغ الشكل للمكان. لا تدع الحزن يعميك عن رؤية النعمة التي تحيط بك دائما. العشق لا يحتاج إلى تفسير، فهو لغة الروح التي لا تترجم بالكلمات. كل خوف تحمله بداخلك هو دعوة للنظر إلى أعماقك بشجاعة وسلام. الزمن لا يمحو الألم، بل يعلمك كيف تحمل الجراح كوسام على رحلة النمو. الحكمة ليست أن تعرف كل شيء، بل أن تعرف متى تصمت ومتى تتحدث. الحرية لا تعني أن تفعل ما تريد، بل أن تكون في سلام مع ما تملكه الآن. كل لحظة تمر هي فرصة لإعادة كتابة قصتك، فلا تضع قلمك أبدا. الجمال ليس في الكمال، بل في التفاصيل الصغيرة التي تضيء حياتنا. الروح تتغذى على الحب، تماما كما يتغذى الجسد على الطعام. الحقيقة هي الشمس التي تشرق داخل قلبك، حتى لو غطتها سحب الشكوك. السفر ليس فقط بين الأماكن، بل هو أيضا رحلة بين طبقات ذاتك. حين تدرك أنك جزء من كل شيء، تتلاشى الحدود بينك وبين العالم. الحياة لا تعطينا ما نريد دائما، لكنها دائما تعطينا ما نحتاج إليه لننمو. لا تسأل عن المعنى في كل شيء، فبعض الأشياء تعاش لتفهم لاحقا. السعادة ليست غاية، بل هي حالة ذهنية تنبع من قبولك للحاضر بكل تفاصيله. الحب الذي لا ينمو مع الوقت هو حب لم يكن أصيلا منذ البداية. حين تصغي إلى همس الريح وإيقاع المطر، تدرك أن الطبيعة تحمل أعمق الأسرار. لا تخف من الفقد، فهو الطريق الذي يقودك لاكتشاف ذاتك الحقيقية. الهدوء في الداخل يعكس انسجامك مع الكون، حتى لو كانت العاصفة حولك. العقل أداة، والقلب هو البوصلة، وحين يتحدان تبدأ الرؤية الحقيقية. الظلام ليس غياب النور، بل هو دعوة لتضيء شعلة روحك. كل لقاء في حياتك هو مرآة، يعكس ما تحتاج إلى رؤيته في نفسك. الخطأ ليس عيبا، بل هو طريقك إلى الحكمة، فلا تخجل من السقوط. النجاح الحقيقي ليس فيما تحققه، بل فيما تصبح عليه أثناء الرحلة. كل لحظة صمت تمنحك فرصة للتواصل مع ذاتك الأعمق. العشق ليس بينك وبين الآخر فقط، بل هو بينك وبين الحياة بأكملها. لا تدع الماضي يسجنك، فهو درس تعلمته، لا مكان تعيش فيه. الطريق إلى النور يبدأ بخطوة صغيرة، لكنها مليئة بالإيمان والثقة. الجمال الذي تبحث عنه في الخارج سيظل ناقصا إن لم تراه أولا في داخلك. حين تبتسم رغم الألم، تتحول الحياة إلى قصيدة مليئة بالقوة والإلهام. الألم هو الحبر الذي تكتب به أعمق معانيك، فلا تخف من مواجهته. لا تنظر إلى الآخرين لتجد قيمتك، فقيمتك تنبع من إدراكك لذاتك. كل لحظة تمر هي فرصة للبدء من جديد، بغض النظر عن الظلال التي خلفتها الأمس. حين تتوقف عن السعي لإرضاء الجميع، تبدأ في اكتشاف ما يرضي روحك حقا. القلوب التي عرفت الألم هي أكثر القلوب نقاء، لأن الألم يصقلها مثل الجواهر. كل طريق مظلم يحمل في نهايته شعاعا من نور، لكنه يحتاج منك الإيمان بالمضي قدما. الطبيعة ليست مجرد مكان، بل هي معلم صامت يلهمنا بالحكمة والسكينة. لا تحكم على الآخرين بما يظهر منهم، فالأرواح أعمق من أن تدرك بالنظر. الإبداع ليس مجرد موهبة، بل هو استجابة روحك للدهشة التي تحملها الحياة. حين تتعلم كيف تحتضن ضعفك، تكتشف القوة الحقيقية التي بداخلك. الحرية تبدأ عندما تتحرر من سجن التوقعات التي يضعها الآخرون لك. الحياة ليست عن جمع الأشياء، بل عن جمع اللحظات التي تمنحك معنى. كل تحد يواجهك هو فرصة لتصبح أقرب إلى ذاتك الحقيقية. لا تنتظر الظروف المثالية لتبدأ، فاللحظة التي تعيشها الآن هي المثالية بحد ذاتها. السعادة ليست في الكمال،
بل في القبول التام لما هو عليه الآن. الزمن يعلمنا أن أجمل الأشياء في الحياة هي تلك التي لا يمكن امتلاكها. حين تصمت لتستمع تجد أن كل ما حولك يتحدث لغة الحكمة. الروح لا تنمو بالراحة، بل بالتحديات التي تواجهها بشجاعة وإيمان. الغفران ليس هدية للآخر، بل هو تحرير لروحك من قيد الغضب. الكنز الحقيقي لا يدفن تحت الأرض، بل في أعماق قلبك وروحك. كل يوم يحمل في طياته ولادة جديدة، فقط إذا سمحت لنفسك أن تبدأ من جديد. الحب ليس أن تجد شخصا يكملك، بل أن تجد في داخلك الاكتمال الذي تبحث عنه. التغيير لا يحدث فجأة، بل هو نتيجة تراكم لحظات صغيرة من الشجاعة اليومية. الحكمة ليست أن تعرف الطريق، بل أن تمشيه بثقة حتى في غياب الرؤية الواضحة. السكينة ليست غياب الضجيج، بل هي القدرة على الحفاظ على الهدوء داخلك رغم الفوضى من حولك. كل مرة تنظر فيها إلى النجوم تذكر أنك جزء من هذا الكون العظيم بكل أسراره. الشجاعة ليست في أن تتحدى الآخرين، بل في أن تواجه ضعفك وتحتضنه كجزء منك. الوقت ليس عدوك، بل هو المعلم الذي يمنحك الدروس إذا أصغيت بحب وصبر. الظلال لا توجد إلا بوجود النور، فلا تدع الظلام ينسك أن هناك ضوءا قريبا. كل سقوط هو تذكير بأن الأرض التي تؤلمك الآن ستدعمك حين تقف من جديد. العقل يطرح الأسئلة، لكن القلب دائما يحمل الإجابات التي تبحث عنها. الحياة لا تتطلب منك أن تكون مثاليا، بل أن تكون حقيقيا وصادقا مع نفسك. الرحمة هي القوة العظمى التي تملكها، فهي التي تجعلك أكبر من أي ألم. كل شيء تملكه يمكن أن يفقد، إلا النور الذي تحمله روحك فهو أبدي. الصعوبات لا تكسرك، بل تعيد تشكيلك لتصبح أقرب إلى النسخة التي وجدت لتكونها. الجمال الحقيقي لا يمكن أن يرى بالعين، بل يشعر به من أعماق القلب. كل صوت داخلي يدعوك للتوقف هو فرصة لتسمع نداء روحك نحو الأمام. الطريق إلى الحكمة ليس مستقيما، بل مليء بالمنحنيات التي تعلمك كيف ترى العالم بزوايا جديدة. التواضع لا يقلل منك، بل يجعلك ترتفع في عيون نفسك قبل الآخرين. الحياة ليست وعدا بالسعادة الدائمة، لكنها دائما تمنحك أسبابا لتستمر. كل خطوة تأخذها في المجهول تفتح بابا جديدا للمعرفة التي لم تكن تدركها. الماضي هو الحبر الذي كتبت به قصتك، لكن الحاضر هو الصفحة البيضاء التي تنتظرك. العشق الحقيقي ليس في التملك، بل في الحرية التي يمنحها لك الآخر لتكون كما أنت. الروح العظيمة لا تنكسر، بل تنحني لتتعلم ثم تعود أقوى مما كانت. الألم الذي تشعر به الآن هو الدليل على أنك تعيش بعمق، فلا تخف منه. كل يوم يمر يحمل فرصة جديدة لتكتشف جمالا لم تره من قبل. الفراغ ليس عدوا، بل هو مساحة تحتاجها الروح لتتنفس وتعيد ترتيب ذاتها. الوقت الذي تقضيه في الصمت هو الوقت الذي تستمع فيه لحكمة الكون بداخلك. الحب الذي لا يعرف حدودا هو الحب الذي يصل إلى كل جزء من روحك. الأشياء التي تهرب منها هي غالبا ما تحمل الدروس التي تحتاجها للنمو. العظمة ليست في أن تكون بلا أخطاء، بل في أن تتعلم كيف تحول الأخطاء إلى دروس. الحنين هو نافذة تطل منها الروح على لحظات صنعت جزءا من حقيقتها. لا تبحث عن الطريق في الخارج، فهو دائما يبدأ من داخلك. الحقيقة ليست مطلقة، بل هي انعكاس لما تسمح لنفسك أن تراه. العزلة ليست هروبا، بل هي عودة إلى نفسك لتعيد اكتشاف قوتك الداخلية. الأمان ليس في المكان الذي تقف فيه، بل في السلام الذي تحمله داخلك. الجراح التي لا تراها هي تلك التي تصنع منك إنسانا أكثر حكمة وعمقا. الحياة لا تقاس بعدد الأيام، بل بمدى عمق اللحظات التي تعيشها فيها. كل نظرة تحمل في طياتها قصة، وكل قصة تحمل حكمة تنتظر من يكتشفها. العشق الذي لا ينضب هو ذاك التفاهم. التغيير لا يأتي بالانتظار، بل بالشجاعة لاتخاذ الخطوة الأولى نحو المجهول. كل شروق شمس هو تذكير بأن الفرصة للتجدد قائمة دائما. العقل يسأل، لكن القلب دائما هو الذي يجيب بصدق ودون تردد. لا تتعلق بالأشياء العابرة، فالخلود يسكن في عمق اللحظات البسيطة. الضوء الذي تبحث عنه خارجك لن تجده إلا إذا أشعلته في داخلك. الجدران التي تبنيها لحماية نفسك قد تصبح سجنا إذا لم تترك فيها نافذة للحرية. الأحلام ليست مجرد صور تراودك في الليل، بل هي بوصلتك نحو ما يمكنك أن تكونه. لا تقاوم التغيير، فهو الريح التي تدفعك إلى شواطئ لم تكن تعلم بوجودها. الهدوء لا يعني غياب الصوت، بل هو التناغم بين الداخل والخارج. كل ابتسامة تمنحها للعالم تزرع بذرة نور في روحك وروح الآخرين. حين تعطي بلا توقع،
تكتشف أن العطاء نفسه هو أعظم مكافأة. الحكمة ليست في كثرة الكلمات، بل في المعنى الذي تحمله تلك الكلمات. لا تخف من أن تكون مختلفا، فالبصمة التي تتركها هي ما يجعل وجودك فريدا. الرياح التي تبدو وكأنها تعصف بك قد تكون هي نفسها التي تفتح أمامك طريقا جديدا. الحب ليس وعدا بالسعادة الدائمة، بل هو شجاعة أن تكون حاضرا بكل ما فيك. كل خطوة صغيرة تخطوها نحو ذاتك هي انتصار عظيم لا يراه سوى روحك. الحياة ليست سباقا للفوز، بل هي رحلة للتعلم، للتجربة وللحب. لا تنظر إلى الأمام فقط، فاللحظة التي تعيشها الآن تحمل كل ما تحتاجه. حين تتوقف عن البحث عن الإجابات تجدها مختبئة في صمتك. الماء يتخذ شكل الوعاء الذي يحتويه، وكذلك روحك تتشكل بما تؤمن به. لا تدع الخوف يقيدك، فالحرية الحقيقية تبدأ حين تواجه ما تخشاه. الظلام ليس نهاية، بل بداية للبحث عن نورك الداخلي. الجمال الحقيقي لا يرى بالعين، بل يشعر به في أعماق الروح. الصبر ليس في انتظار الوقت المناسب، بل في إيجاد السلام أثناء الانتظار. الأمل شجرة تنمو في قلبك إذا رويتها بالثقة والإيمان. حين تصمت لتسمع صوت الرياح تكتشف أن الكون يهمس بأسراره لمن يصغي. كل شعور بالألم هو دعوة للتأمل في نفسك واكتشاف قوتك الحقيقية. الرحلة إلى الحكمة تبدأ بخطوة واحدة، أن تكون صادقا مع ذاتك. الأشياء التي تبدو بسيطة تحمل في داخلها أعظم المعاني. كل عقبة تواجهها ليست سوى مرآة تعكس قدرتك على التغلب عليها. الأمان ليس في المكان الذي تذهب إليه، بل في الثقة التي تحملها في قلبك. النجاح الحقيقي هو أن تجد السلام الداخلي بغض النظر عن الظروف الخارجية. العطاء بلا مقابل يفتح أبواب البركة في حياتك دون أن تطلبها. كل لحظة تمر تحمل فرصة للتغير، فقط إذا كنت مستعدا لاستقبالها. الحياة ليست عن السيطرة، بل عن الثقة بأن كل شيء يحدث لسبب أعمق. الحرية تبدأ عندما تتحرر من أحكام الآخرين وتعيش وفق حقيقتك. الألم الذي تهرب منه هو الدرس الذي تحتاجه لتصبح أقوى. السعادة ليست غاية، بل هي طريقة تعيش بها اللحظة. لا تبحث عن الضوء في الخارج، فأنت النور الذي يبحث عنه العالم. الماضي لا يجب أن يكون قيدا، بل درسا يساعدك على النمو. الحياة لا تمنحك كل ما تريد، لكنها دائما تمنحك ما تحتاجه لتتعلم. كلما زادت ثقتك بالله قلت مخاوفك من تقلبات الحياة. من عاش قلبه عامرا بالإيمان وجد السكينة في كل ما يمر به. التوكل على الله هو السلاح الذي لا ينكسر مهما اشتدت الصعاب. الصلاة ليست فقط عبادة، بل هي راحة وسكينة للروح في مواجهة الدنيا. لا شيء يصعب على القلب الذي يجعل الله وجهته في كل أمر. حين تذكر الله في السر والعلن يملأ قلبك بالنور والسلام. الرزق مكتوب، فلا تحزن على ما فاتك ولا تفرح بما أتاك أكثر من اللازم. كل شيء بيد الله. الدنيا دار اختبار، والآخرة هي دار القرار، فتجهز لما هو دائم. الرضا بقضاء الله وقدره هو أعظم أبواب الراحة والاطمئنان. العفو عن الناس من صفات المؤمن الحق، فالله يعفو عمن يعفو عن عباده. الزهد ليس في ترك الدنيا، بل في أن تملأ قلبك بحب الله وليس حب الدنيا. من أحسن الظن بالله عاش مطمئنا بأن الخير قادم مهما طال الانتظار. التقوى هي الدرع الذي يحميك من الانحراف في ظلمات الدنيا. العمل الصالح هو التجارة الرابحة التي لا تخسر أبدا. الإحسان في الخفاء أقرب إلى رضا الله، فهو العمل الذي لا يشوبه رياء. لا تيأس من رحمة الله، فباب التوبة مفتوح دائما مهما كثرت ذنوبك. كلما ازداد قربك من الله شعرت أن الدنيا أقل أهمية مما كنت تظن. العلم النافع هو العلم الذي يقربك من الله وينير طريقك في الدنيا والآخرة. الابتلاء ليس عقوبة، بل هو رحمة من الله ليطهرك ويرفع درجتك عنده. حسن الخلق هو الميزان الذي يثقل كفة أعمالك يوم القيامة. الاستغفار هو مفتاح الفرج، به تنقشع الغموم وتفتح أبواب الرزق. من أصلح قلبه بالإيمان أصلح الله له أموره كلها. الصبر على البلاء هو دليل قوة الإيمان ورضا القلب بحكم الله. القناعة بما قسمه الله هي الغنى الحقيقي الذي لا يشترى. من سار في طريق الله وجد النور في كل خطوة يخطوها. الدعاء هو سلاح المؤمن الذي يغير الأقدار ويقرب المستحيل. ذكر الله يطمئن القلوب وينير الطريق في ظلام الحياة. العفو عن الناس يجلب محبة الله ويزيدك رفعة في الدنيا والآخرة. الخير الذي تزرعه اليوم ستجده بإذن الله أضعافا مضاعفة غدا. التوبة الصادقة هي مفتاح الرحمة ومخرج من كل ضيق. التواضع يزيد من قيمتك عند الله وعند الناس، فهو زينة الأخلاق.
الصلاة في وقتها هي الحبل الذي يربطك بالله ويمنحك القوة. الثقة بالله تعني أن تدرك أن كل شيء في حياتك بيده، فلا تخاف. العمل بإخلاص يباركه الله ويزيد فيه الخير والبركة. العزلة للتفكر والذكر تملأ قلبك بالسكينة وتقربك إلى الله. الابتلاء اختبار من الله ليظهر قوة إيمانك وصبرك. الرحمة بالخلق تجلب لك رحمة الخالق، فكن رفيقا بالناس. الحياء شعبة من الإيمان، وهو زينة المسلم في الدنيا والآخرة. الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه.